نظام قيس، نظام الانقلاب معزول في العالم. أوضاعنا الاقتصادية أوضاع كما تعلمون لأول مرة في تاريخ تونس. هذه العشر يسموها العشر السوداء ولا العشرة الخراب، هل عرفها فيها التوانسة البحث عن السميد والبحث عن الزيت والبحث عن الفرينة.